Bonjour, bonjour. باهي نستناو شوية حتى تجيو. اللايف تاع صباح يظهر لي صعيب شوية على برشا عباد توا في رمضان. دونك très bien. Bonjour, bonjour. Bonjour يا جماعة. باهي très bien. هاي تلميتو faire rapidement, c'est bien, c'est super. De toute façon بعد العباد باش يجيو ينجموا يعاودوا يشوفوا لو لايف. دونك كيما في التيتر وكيما قلنا لكم في الانونس نتاع لو لايف نتاع اليوم باش نشوفوا مع بعضنا vu que c'est رمضان. d'ailleurs مبروك عليكم رمضان ان شاء الله. وصلاة صيام مقبول للعباد الكل. Ou surtout, استحفظوا على رواحكم, c'est très très important. Donc, اليوم, on va parler plus de comment entretenir la peau durant le mois de Ramadan. Donc, كيفاش نعتنيو بالبشرة متاعنا في رمضان. سي اكسبسيونيل. دونك سي حاجه معناها لازمنا نزيدوا نقويو في العنايه نتاعنا مع العباد اللي تعتني ديجا. قال لك شنو الفرق بين رمضان وشهر اخر؟ لا، راهو في رمضان سي لا بو ال شونج كومبليتمون. العباد تنجم معناها العباد الكل اللي يلاحظوا انه في رمضان يصير ان شونجمون على البشره نتاعنا كيلكو سوا او نيفو دو توشي، معناها كي نمس البشره نتاعي ولا حتى كيف نشوف البشره نتاعي، معناها حتى من برا. دونك توشي ومن البرز ده كيف. دونك فما برشا عوامل اللي هما ياثروا على البشره نتاعنا. فما العوامل الخارجيه اللي هما الشمس والبرد والسخانه، البوليسيون، هذوما الكل ياثروا على البشره نتاعنا. مي زاده فما العوامل الداخليه، والعوامل الداخليه زاده بارفوا راهم يسون تري مش بارفوا يسون تري امبورطون، ديما راهم يسون تري امبورطون. دونك العوامل الداخليه هي شنيا؟ هي ما تاكلوش بالكدا، ما تشربوش برشا ماء، تاكلوا حاجات ماهيش معناها ماهيش نافعه على البشره نتاعنا وتضر بيتو البدن بصفه عامه. دونك ليجيين دو في ان غرو. دونك هذوما العوامل الداخليه. دونك اليوم اون فا تريتي ان بوين من العوامل الداخليه هذوما الكل اللي هو سي نورمال واحد صايم. دونك صايم شو معناها نهار كي ما يشربش ماء، ما يتغداش، معناها نون سولمون ما يشربش ماء، زاد ما يشربش حاجات اللي فيهم ماء. معناها باغ اكزومبل يمونج با دو فروي، يمونج با الحاجات اللي نجم دي جو، الحاجات اللي فيهم زاد دي تونور اون او، اللي فيهم كميه من الماء. ولا ما يشربش دي ليغوم، ما ياكلش دي ليغوم. دونك هوني نلقاو رواحنا نون سولمون قاعدين اوني اون ترا دو بريفي نوتر كور، قاعدين نحرموا في البدن نتاعنا من الفيتامينات، من الماء، من الحاجات اللي يجيبوهم لي نوتريمون الكل، اللي تجيبهم التغذيه الكل. بون مش قاعده نقول هي حاجه خايبه بيان سور. توا معناها سا ايتي بروفي كو سي بيان دو جوني. ودايوغ فما برشا عباد يظهر لي قاعدين يعملوا في لو جون انترميتون اللي هو ساكنوا رمضان معناها. دونك سي شنو هو لو جون انترميتون؟ معناها اون بيريود دو تان ما تاكلش فيها والبارتي الاخرى تقعد تاكل فيها. دونك سي لا ميم شوز. دونك هوني باش نشوفوا توا شنو هما اللي معناها شنو هما الحاجات اللي فريمون تخلفها معناها يخلفها الصيام على البشره نتاعنا. اوكي دونك أكثر حاجة et la plus importante c'est la déshydratation, d'accord. Donc du coup c'est très important de s'hydrater la peau, de s'auto-hydrater la peau. ولا لازمنا معناها نغذيو البشرة متاعنا. التغذية متاع البشرة متاعنا تصير بزوز طرق، تصير donc de l'intérieur et de l'extérieur. كيفاش de l'intérieur et de l'extérieur؟ bien sûr de l'intérieur هي باش نحكي لكم على quelques produits تستعملوهم اللي هما يفون pénétrer dans la peau. donc البشرة متاعنا باش تمتصهم.
وباش يغذيو البشره نتاعنا من الداخل. فما حاجات زاد نعملوهم من برا اللي هما باش يعاونونا على ليدغاتاسيون دو لا بو. فما زاد حاجات اللي très important باش تعرفوهم انهم il faut les éviter. هذوما en fait انا ما نحبش نقول كان في رمضان اوكي راهم سي très important de les éviter في حياتك الكل. اوكي عندك الملح السكر ولي بواسون غازوز داكور. نحكيو على السكر اي سورتو السكر، معناها لازمكم تعرفوا انه السكر اخطر من الملح. اوكي دونك مش على خاطر السكر تاكلوه يطلع لكم السكر ولا هذا شنو كنت نعرف قبل لا تاكلش السكر يطلع السكر، ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir avec le diabète. معناها مش كيستيون ديابيت نو، مي راهو السكر حاجه من حاجات اللي تعطل لا ريجينيراسيون سيلولير. السكر حاجه من الحاجات اللي elle bouffe de l'énergie de tous les organes du corps. تنقص الطاقة متاع البدن الكل. اوكي السكر السكر راهو مش كان السكر لو سكر اجوتي معناها لو سكر بلان نو، السكر زاده السكر اللي نلقاوه في لي فروي، السكر اللي نلقاوه في حاجات اخرى. بابي سامحوني دقيقة. دونك سي با كو لو سكر اجوتي قلت معناها ماهوش كاين السكر الابيض اللي نشوفوه، ما السكر الابيض هذاك سم باهي. دونك هوني زاده في رمضان بون يظهر لي جو دوموند لامبوسيبل اوكي خاطر الزلابيه والمخارق والحلو والصمصه والبقلاوه والمنعرف شنو هذوك سي ما سي حاجات اللي ناكلوهم كان في رمضان. وي سي فغي مي راهو il faut être parfois conscient et il faut être vraiment il faut un certain équilibre. لازم نحطوا ان équilibre في l'hygiène de vie نتاعنا. راهو سي très important بالحق. معناها فما ننسى لو فولي بو سيدي مانيش باش نحكي على لا بو لا جونغ على خاطر البشره نتاعي مش باش ناكل سكر مش ناكل سكر. فما برشا عباد ما يهمهمش معناها تقول لك ابخي تو جو مون فو نشبع كرشي ونعمل بون كيف وناكل الشهوات نتاعي الكل يا بخي ما يهمنيش في البشره نتاعي. فهمت باهي سيدي ما يهمكش في البشره نتاعك، اسكو يهمك في الامراض، اسكو يهمك في الاميونيتي في المناعه نتاع البدن نتاعك سورتو في البيريود هذيا، اسكو يهمك في نهار اخر فهمت بدنك كيفاش باش يولي. دونك هذايا الكل راهو سي تري امبورطون. اي بان جو بو فو غارونتير كو لو سكر راهو سي ان ديستركتور مدمر. لو سكر السكر سي حاجه معناها قنبله تاكل حاجه السكر تاكل حاجه حلوه كانك دخلت قنبله في بدنك تو سامبلومون. بون باهي دونك il faut vraiment modération في الكونسوماسيون تاع السكر وكل شيء. باهي نرجعوا للبشره نتاعنا. علاش السكر بار اكزومبل جو لو ديكونساي توا في رمضان؟ على خاطر برشا يقولوا انه السكر يعطش. علاش السكر يعطش؟ على خاطر السكر كي تاكلوه دونك لو سكر في الدم يطلع اوكي دونك لو جلوكوز في الدم يطلع برشا دونك دوكو تولي عندكم اون انفي دوريني. دونك كونت اون فا اوريني البدن ينقص من الماء دونك هذاك علاش تصير له اون ديزيدراتاسيون. اوكي دونك هوني المشكله اللي تصير لنا سور لو نيفو نتاع البشره نتاعنا في رمضان هي لا ديزيدراتاسيون. الديزيدراتاسيون يا جماعه هي نقص في الماء، والنقص في الماء هذا يصيرنا في بدننا الكل. اوكي مي اليوم بيان سور باش نحكيو على لابو. دونك دوكو لا ديزيدراتاسيون في رمضان تولي كبيره برشا. كي نقولوا اون بو ديزيدراتي معناها اون بو كي فا فيير رابيدمون، بشره باش تدخل في الشيخوخه المبكره تزرب تجري، les rides ils vont s'installer, la peau elle devient alors la terne. العباد الكل وجههم يولي ناقص نضاره يولي تيرن على خاطر سي ان مونك ديدغاتاسيون اوسي داكور. دونك هذوما الحاجات الكل يصيروا على خاطرنا ما نشربوش الماء. دونك سكي فو فير سي كو بيان سور اون روتين دو سوان باش نحكي لكم عليها، مي اوسي في الليل لازمنا اون بروفيت ونشربوا الماء. نشربوا الماء مش معناها ناخذ كاس ماء ورا بعض كاس ماء، نشربوا الماء بطريقه
durant toute la soirée معناها انت ملي تشق فترك حتى ليكش قبل ما ترقد اوكي وفي شقان في السحور اذا كانت تفيق للسحور تشرب دي بتيت كونتيتي دو باش تنجم تشرب برشا ماء دونك خاطر ما لازمكش تشرب الماء بقوه خاطر كان تشرب الماء بقوه دونك vous allez uriner et du coup ما عملنا حتى شيء دونك il faut boire des petites quantités d'eau ديما تحط مع جنبك une bouteille d'eau وتشرب الماء بكميات صغار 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 ماء على طول السهرية اوكي دونك هذايا ديجا يعاون لابو باش يعاون البدن بصفة عامة باش يخزن الماء باهي ويعاون زاد لابو باش تخزن الماء على خاطر شنو اللي باش شنو الحاجات اللي فريمون يصيروا وقت اللي احنا نكونوا صايمين دونك دوكو النقص في الماء يخلي لاكوش هذيا هيدروليبيديك البرانيه ولو سيمون انترسيلولير الزوز سو ديغراد الزوز يتعبوا الزوز يفسدوا ديزون داكور دونك دوكو تولي البشره نتاعنا ما تشدش الماء اوكي دونك هذاك علاش تصير لنا لا ديزيدراتاسيون اوكي دونك دوكو هوني باش نعاود وتولي بيان سور لا بو لي ريزيرف دو اللي عندنا في البشره نتاعنا الخزانات نتاع الماء اللي عندنا في البشره نتاعنا ينقصوا دونك البو تدخل في الديزيدراتاسيون باهي دونك هوني اوكي ابار بوار دو لو لازمنا زاده نعملوا اون هيجين اون روتين دو سوان بيان سور اون روتين دو سوان منظمه اول حاجه كي تري امبورطونت هي نيتوايي لا بو نظف البشره نتاعي سي امبورطون باش ننظف البشره نتاعي علاش على خاطر كي ننظف البشره نتاعي معناها جو في ديجاجي لي بور داكور دونك المسامات نتاع البشره نتاعي باش ننظفهم اوكي دونك لا بو ال فا ريسبيري باش تتنفس اكثر باهي الحاجه الثانيه كون جو لاف ما بو نولي زاد كيف هكا اون سورت دو نظفت البشره نتاعي من الخلايا الميته اوكي خاطر زاد حتى نعرفوا انه تجديد الخلايا يصير كل سكونده داكور دونك ديما on a une couche de cellules mortes خلايا ميته اللي هي elle va se poser sur la peau donc à chaque fois où je lave mon visage زاد كيف نخلي البشره نتاعي معناها تتنظف من الخلايا الميته هذيك وكيف زاد كيف le fait de laver le visage راهو on imbibe la peau elle sera un peu imbibée d'eau elle va se ramollir un peu شو معناها البشره نتاعي باش من البرا بيان سور باش تطرى شويه على خاطرني سايي باش نحط لها الماء اوكي باهي هوني لو كونساي سي باش نبعدوا على تو سكي برودوي موسو الحاجه اللي ترغي البرودوي اللي يعمل كشكوشه اللي يعمل رغوه داكوغ علاش على خاطر تو سامبلومون لي برودوي اللي يعملوا الرغوه واللي هما فيهم لي تونسيو اكتيف هما شنو يعملوا يشيحوا البشره نتاعنا دونك احنا ديجا اون سوفر قاعدين نتشكيو ولا متقلقين من اون بو ديزدراتي خاطرنا نشربوا في الماء تو سا اي او ميم طون نزيدو نغسلوا البشره نتاعنا ان برودوي اللي راغي يعمل الرغوه دونك باش يشيح لي البشره نتاعي دونك هوني مانيش قاعده نداوي في البشره نتاعي او كونترير قاعده نهلك فيها دونك دوكو ننصحكم الكل باش تمشيو فيغ دي برودوي اللي هما ما يرغيوش. Donc, vu que c'est un live Oriflamme, donc je vais vous montrer, on a vraiment une large gamme, un large choix des produits nettoyants اللي هما ينظفوا البشره نتاعنا ينظفوها كاين معناها نفس لافيكاسيتي نتاع ان برودوي يرغي داكور كيف على خاطر برشا عباد عندهم في مخهم انه لو برودوي اذا كان ما رغايش ما يعملش الرغوه اوكي لو برودوي كان ما عملش الرغوه معناها ما ينظفش نو سي دونك هوني je vais vous montrer des produits aussi efficaces ils sont top d'accord les nettoyants au même temps ils préservent la couche hydrolipidique ou la barrière cutanée البرانيه de la peau نتاعنا ويخليوها هي بيدها elle est hydratée donc باش نوريكم les produits t'as les budgets t'as un grand budget et un petit budget où زوز ils sont efficaces bien sûr كي نحكيو على petit budget ou grand budget bon كي نقول un grand budget معناها باش نحكيكم على Novage surtout ok donc Novage تعرفوها c'est la gamme premium نتاع
les soins Oriflame. Novage, c'est la gamme qui est testée cliniquement. Donc, on a des tests cliniques à un panel qui arrive jusqu'à 7000 personnes. On ne parle pas de tests dermatologiques, mais on مانيش نحكي على les tests الكلاسيكيين les tests dermatologiques, نحكي على des tests cliniques. Donc l'efficacité des produits elle est garantie. ما نحبش نقول 100% ومانيش نقول 99% non plus, باش نقول لكم 98% على خاطر les 2% يقعدوا genre واحد هكا il est allergique حاجه ولا tu vois. Donc خلينا نقولوا il est efficace à 98%, 98% efficacité يا جماعه. donc Novage هذايا في البودجي الكبير. العباد اللي تحب فريمون تشري ان تري تري بون برودوي وتشري ان برودوي non seulement conception que produit il a beaucoup de valeur. Ok, on a les ingrédients les filles, les recherches les صارت derrière, كل شيء. Et en même temps, c'est un produit qui est à 98% efficace. Sinon, on a d'autres produits qui يمشيوا مع العباد اللي عندهم un petit budget mais qui sont aussi efficaces. Ok, هوني يولي le rôle نتاع nettoyant يقعد في التنظيف هكا. Ok, c'est déjà pas mal. كي نمشيو على كي نمشيو على nettoyant avancé ou un nettoyant متقدم نولي نمشي على التنظيف ونمشي زاده على le soin. يولي يخدم لي ينظف et il soigne en même temps. D'accord. Donc نبداو بالبتي budget. Qu'est-ce qu'on a fait le petit budget? Bon, j'ai pris quelques notes. Donc on a par exemple la crème nettoyante. La crème nettoyante c'est la crème nettoyante de Love Nature. Pour la peau sensible et sèche, elle est معمولة بالavoine et la baie de goji. La photo elle n'est pas très claire plutôt. Donc elle est معمولة plutôt بالaloe vera et noix de coco. Pardon, l'autre باش نحكيكم على l'eau micellaire plutôt. Donc هذايا c'est le petit nettoyant qui est là. Ok, donc 24 dinars 900, bien sûr, c'est le prix de tout le monde, mais si vous êtes consultant chez nous, donc un code Oriflame, vous profitez de beaucoup de remises sur le catalogue. Donc, نعاود نقرا لكم الاسم نتاعو اللي هو الكريم nettoyante rafraîchissante Love Nature à l'extrait d'aloe vera et de la noix de coco naturelle. Donc, tous les extraits des produits qu'on met dans nos produits, ok, ils sont issus de cultures naturelles. Donc des fruits ولا des plantes ولا حاجه كي تبدا عندنا حاجه جبناها ولا حطيناها issue d'une culture biologique, bien sûr on colle comme une culture biologique et on note ça. Donc crème nettoyante Love Nature elle est بالnoix de coco ou l'aloe vera. D'accord, le code si vous voulez c'est 34819 34819. Donc c'est le nettoyant elouleni. Après on a un nettoyant énergisant à l'abricot et orange qui n'est pas très moussant non plus, qui est très très doux ou il donne beaucoup d'éclat. Okay. Et c'est fait pour la bête, il y a une peau terne. Donc nettoyant énergisant il est fait à base d'abricot et d'orange. Donc c'est la même gamme Love Nature. Okay. Love Nature, on l'a appelé Love Nature parce que vraiment c'est une gamme qui aime la nature. نستعملوا فيها beaucoup d'ingrédients naturels, beaucoup de fruits. نستعملوا في الجام هذه برشا مكونات طبيعية وبرشا غلال. كيف لو بلاستيك اللي نستعملوه في الكونتونون في الباكوات وكل شيء الكل سي دو ريسيكلي، سي دو بلاستيك ريسيكلي. دونك هذه نقولوا لا غام صديقه الطبيعه على الاخر. به اشنو عندنا اخر؟ عندنا لي نيتوايون، عندنا لا كريم نيتوايون تو طلعنا شويه. Ok, donc bien sûr après on a les nettoyants Fairness, on a les nettoyants Essential وكل شيء. donc هذوما سي دي موس. فما عباد تقول لك انا كان فماش رغوه ما نغسلش وجهي. donc bien sûr on a des produits moussants, les produits moussants اكثر من les produits non moussants. donc vous avez le choix. نقعد ديما في الكونساي نتاعي اللي هو سي دي produits non moussants. يعيشكم خاطر بالحق سي بلوز efficace
واحسن سورتو توا مادامنا ما نشربوا في الماء دونك توا بيسكو لا بوم تاعنا باش تدخل في الديزيدراتاسيون وديزيدراتاسيون راه تبدا لكم النهار الاول سافا نهار الثاني سافا ومن بعد من هوني لاخر الشهر ايغو والمشكله والمصيبه مش المشكله نقول المصيبه خير على خاطر شوف نكمل شهر رمضان وانا البوم تاعي ديزيدراتي اوكي دونك بيان سور خاطر مانيش قاعده نشرب في الماء دونك سي نورمال كو لا بو elle va devenir déshydratée نخرج من رمضان من هوني شنو باش يجيني باش يضربني الصيف يضربني الشمس ونولي وقتها جي اون بو ديجا كي سوفر دو لانتيريور على خاطرها ناقصه ماء ومن بعد نزيد يضربها اك الشمس واك السخانه وكل شيء دونك بتزيد تعمل لي اون ديزيدراتاسيون وباش تزيد تاثر البشره نتاعي من برا دونك يظهر لي واحد يوفى يكمل العام السنه مجلد باهي دونك نمشيو للجام ارقى شويه من لا جام لوف ناتور دونك سي لا جام اوبتيمالز وفي الاوبتيمالز باش نلقاو لا كريم نيتوايونت سي اون كريم كي نيتوا لو فيزاج اللي هي faite pour les peaux sèches et les peaux sensibles. Qu'est-ce que j'ai d'autre? Et نتعدى تو البريميوم واللي العباد اللي عندهم ان بودجي بون كون جو دي ان بودجي راه نو فوز اتوندي با باش تشريو ان نيتوايون 100 و 200 الف راهو نو سي با سا باش نقدم لكم دو نيتوايون كي سون توب كي سون premium. C'est des nettoyants formulés. Les formules c'est des formules intelligentes. Donc, je vais le nettoyant suprême gel, suprême nettoyant gel de Novage. Et nous le nettoyant intelligent. Alors, tout simplement, ما يرغيش mais راهو ينظف d'une façon incroyable. Donc, je vais aller comme التصويره نتاع لو برودوي ان شاء الله نلقاه وحده مانيش باش نلقاه وحده باهي نوريهولكم هوني في لون دي جام اها دونك هذايا سي لو برودوي قاعدين تشوفوا فيه دونك هذا سي ان برودوي ا بامب كيما قاعدين تشوفوا فيه اوكي دونك سي لو نيتوايون نوفيج لو نيتوايون intelligent. C'est un nettoyant. Il a eu depuis maintenant, je crois, 2 ou 3 ans, le lancement d'Eo, un succès de malade. C'est le fameux nettoyant. Ok, le nettoyant de l'année. Donc il est top. Jalbou, le nettoyant suprême Novage. Jalbou, c'est un nettoyant qui تغسل به وجهك. تحس tout de suite éclat وتقول غريبة علاش ما يرغيش وكيفاش هالنيتوايون هذا اللي ما يرغيش ما يعملش رغوة كيفاش باش ينظف لي البو نتاعي et comment surtout il a réussi à me donner cet éclat d'accord donc على خاطر dès que تغسل به وجهك juste كي تمس لا بو نتاعك تحس اون بو سويوز اون جينيرال كي نغسلوا باللي نيتوايون جيل واللي رغيو نحسوا ديما البو نتاعنا تحسها كأنها شيحت اوكي ولا حرشت شويه داكور دونك جوست ابري تحط لي كريم وسيروم وكل بور بوفوار هيدراتي وباش تلقى لو ريزولتا اللي انت تحب عليه هوني كيف تحط كي تغسل وجهك بالنيتوايون سوبريم انتيليجون دو نوفيج tout de suite tu vas voir l'éclat ok وتمس تلقى اون بو très très souple ok donc وهو ما يرغيش سكي فريمون هو راهو من قرون اوكي نعرفوا انه تو سكي برودوي ان بو اللي بدات الفورمول نتاعهم ويلوز هما ينظفوا اكثر من لي برودوي الاخرين راه هذيا معروفه من قبل دايوغ انا كي كنت اتيديونت ونقرا في الكوسميتولوجي جو كخوا كو جيتي لا سول في القسم اللي اقنعتني حكايه انه كي يبدا برودوي فورمولي او دون ويل معناها الفاز الكبيره سي اون فاز ويلوز زيت والفاز الصغيره في اي برودوي كل كو سوا لي كريم وكل شيء ديما نلقاو دو فاز ماء وفاز زيتيه اوكي امون كو سي بوم ولا زيت ولا حاجه دونك نحكي في لي كريم ولا لي زيمولسيون والكريم ويمولسيون سيروم وكل شيء دونك ديما نلقاو دو فاز كي نصنعوا فاز غراس زيته وفاز ماء اوكي سوف كو هوني كونت اون دي ويل دون او ولا او دون ويل دونك جوست باش نسهلها عليكم الفاز الكبيره
شنية كي نقول انا ويل دون لو معناها الفاز الكبيره اللي عندي هي ماء وجي انكوربوري وحطيت الزيت في وسطها اوكي. وكي نقول او دون ويل معناها البراني كله مزيت. دونك هوني لا فورمول نتاع النيتوايون مزيته. كي كنا نقراو على لي فورمول هذوما اللي هما سي دي فورمول ويلوز بلوس وكل شيء وكيفاش ينظفوا. دونك علاش جيتي جو كخوا كو جيتي لا سول اللي جي با بوزي دو كيستيون ما سالتش علاش وكيفاش وما جاتنيش الحكايه بيزار. علاش خاطر نتفكر قبل كي كنا نعوموا في البحر ما نعرفش انا من الساحل دونك دوكو الكلمه باش نقولوا بتتر ساحلي ما كنتش تفهموه. دونك نعرف البيغا ما نعرفش يسميوها كي نبداو نعوموا في البحر نتمسخوا ساقينا يتمسخوا بالحاجه كحله اسمها البيغا اوكي. دونك شنو كنا قبل لا ينحيها لا الكول لا ينحيها حتى شيء. كانت مامتي الله يرحمها تاخذ ان بو دو تيسو دو قماش وتحط زيت زيتونه وتعمل لنا هكا بزيت زيتونه وتتنحك البيئة وال ديسباري كومبليتمون. دونك دوكو قعدت لي في مخي انه الحاجه القويه واللي تشد واللي تمسخ ديما تنحاها بالزيت. الزيت سي انكرويابل سي ان نيتوايون. دونك جست حكيت لكم على حكايه قديمه جست بور فو مونتري كو سي فري كو ومعروفه من قبل كو لي برودوي غرا الزيوت ينظفوا على الاخر. حاجه اخرى زي يظهر لي الدهن زي كيف نحيوه نعملوه بالزيت. دونك شفتوا تسكي حاجات هكا. حاجه اخرى كي تري امبورطونت اوسي لي نيتوايون نتاع لي ماسكارا واتر بروف. ماسكارا واتر بروف شو معناها؟ ما يتنحاش من الماء اوكي. دونك يشد غادي يقعد غادي تعوم به تعرق به كل شيء. دونك يقعد غادي. دونك دوكو كيفاش شنو لو نيتوايون اللي نحيو به لو ماسكارا سي دي نيتوايون بيفازي اللي فيهم اون فاز كبيره يبدا مزيت اوكي. وساعات كيف يتنحانا لاستوس ساعات كي ما عادش عندنا دي ماكيون زيو شنو نعملوا ناخذوا ويل دو نوا دو كوكو ويل d'amande. C'est vrai ou là c'est pas vrai pour nous démaquiller. Donc pour vous montrer que tout ce qui est nettoyant huileux c'est top pour nettoyer la peau. نرجع للنوفيج اللي هو c'est une formule eau dans huile. donc اللي هو هذا اوكي. donc كي نقول لكم سي بور ان غران بودجي راه مش معناها غالي على الاخر ولا ما نعرفش سمو قداش باش نشوفوا لكم تاو مي راهو مش كيستيون سمو non c'est je vous dis c'est un 150 ml 150 millilitres et il coûte que 40 dinars بسوم الكتالوج اوكي. 40 دينار يا جماعه بسوم الكتالوج. معناها اللي عنده اللي هو يفي بارتي دو اوريفلام دونك كونسلتون في اوريفلام ولا نوتر بارتنير بوتي توا نقولوا في اوريفلام راهو il va l'avoir à moins d'accord à moins 23% ولا moins 20% ولا قداش. دونك مي 40 دينار pour 150 millilitres 150 millilitres و un produit aussi efficace que le nettoyant Novage. سامحني نمشيو نشريو احنا اكس واي ماركه وما شنو ب 60 و 70 الف سوا ديزون من الفارماسي اوكي. دونك جربوا لو نيتوايون وتفكروني. هذايا لو بروميير برودوي. لو دوزيام برودوي اللي هو زاد ميراكولو اللي هو سي فريمون دو لويل ان نيتوايون ويلو اللي ما تلقاش فيه ولا نقطه ماء داكور. دونك سي دايوغ حتى كي تشوف لابوس وتفهم اللي هو زيت اوكي. سي ان نيتوايون بارفي. هوني لا كيستيون مانيش قاعده نقرا في لي كيستيون تاعكم خاطرني قاعده نشوف في دي كيستيون تسالوني فيهم هكا معناها رابيدمون عبتي هكا عين شويه نشوف على شعر وعلى حاجه. كل يوم باش نحكيو على لا بو وعلى l'entretien de la peau في رمضان. juste قاعده نشوف في لي كيستيون. لا كيستيون اللي نورمالمون تسالوها لي وما نعرفش سالتوها لي ولا لا اسكو لي نيتوايون هذوما اللي هما ايسون اباز دويل اوكي واللي انت انس تحكي لنا اللي توسكي اباز دويل اللي فيه باز زيت ينظف توب وطياره وتنصح فينا بيه وعندك توا نص ساعه تحكي لنا عليه. اي انا جاي اون بو غراس نجم نستعمل ولا نجمش نستعمل؟ وي نجم تستعملوا على خاطر تو سامبلومون. علاش نسميوهم دي فورمول انتيليجونت؟ على خاطرهم تو سامبلومون يخدموا خدمتهم شنو يعملوا؟ جوست ينظفوا لابو يخليوا لك لا كوش كورني ولا لو فيلم هيدروليبيديك البراني il est équilibré ومن بعد il disparaît
يتنحاو كومبليتمون هما ولي زامبورتي الكل كي تشلل وجهك سايي ما يقعد لك حتى شيء تقعد لك جوست اون ليجير هيدراتاسيون اي سي دو لا بون هيدراتاسيون بور لا بو كيل كو سوا انت عندك اون بو غراس ميكست ولا اون بو سيش. والحاجه الاخرى العباد اللي عندهم اون بو سنسيبل اي بيان سور هي تضحكني ديما نقولها خاطر تضحكني على الاخر. دونك في تونس 90% من التوانسه عندهم اون بو سنسيبل داكور. اللي تجي تحكي لها تقول لها برودوي هكاك تقول لك نو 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 موا جوتيليز كو دي برودوي دو فارماسي ولكن اللي يعطيه لي الديرماتو خاطرني البو نتاعي سنسيبل. بون هو شيء يضحك فهمت خاطر vu le climat اللي نعيشوا فيه vu que احنا عرب vu que la peau نتاعنا comment elle est vu tout ce que tu veux راهو on peut pas avoir une peau sensible داكور. هذاك وقت اللي نولي نسكن في السويد ولا نسكن في ما نعرفش اسمها البلاد وقتها نقول لك 90% من العباد عندهم ان بو سنسيبل. مي عايش اختي تو انت تاكل فيك الشمس والبرد والسخانه والعرق والوسخ والكراهب والكل وتجي لي انا والبو نتاعك هاي كعبه البو وقد هكا وتقول لي البو نتاعي سنسيبل تيبي مي سي با غراف خلينا سيدي نقولوا انت البو نتاعك سنسيبل. دونك للعباد اللي عندهم ان بو سنسيبل كيف ينجموا يستعملوا زاده لو نيتوايون intelligent, les deux nettoyants intelligents, اللي هما le Novage, le nettoyant suprême intelligent et le nettoyant huileux اللي هو هذايا والزوز راهم ils sont raisonnables comme prix كيما قلت لكم. donc je vous invite vraiment, je vous conseille vivement ننصحكم انكم تمشيوا في سال دو بان تعيشوا كل حكايتك اللي رغي والكل اوكي شنو وتستعملوا لي نيتوايون سوبريم. حاجه اخرى اللي فريمون زاد كيف تعلمتها قبل او ما بديت نقرا في فيت نعاود نقول لكم حاجات اللي من الاول ايمون امبرسيوني اول ما بديت نقرا ما تولدتش نعرف الحكايات هذوما الكل بيان سور قريت باش نجم نولي في الكوسميتولوجي. جي ابري كيلكو شوز اللي مش باهي ديما تغسل وجهك ومش باهي برشا ماء ومش باهي من شنو كنت هذوما ديما نسمعهم. هما سي كوا سي لو فيت دوتيليزي دي برودوي اللي يرغيو اوكي. دونك وقتها باش عرفت اي بان نتفكر كيما توا لا بروف دو كوسميتو اللي كانت تقري فيا وقتها سيتي ان بروميير اني تقول qu'elle se lave le visage تغسل وجهها مرة في الجمعة بالماء مرة في الجمعة بالماء. faut dire que أنا وقت اللي قريت en 2003 اوكي. دونك وقتها هاللي نيتويون انتيليجون هذوما وكل شيء ما فماش معناها مازالوا ils ont pas encore découvert des produits هكا نيتويون ولا لو ميسيلير ما كانتش موجوده نون بلو فهمت. دونك كانت مسكينه والله تقول لنا هكا دونك كومون vous nettoyez la peau elle se nettoie la peau avec un démaquillant tout simplement ou tonique démaquillant ou tonique pour pouvoir préserver la peau. Et c'est vrai que sa peau elle était top elle avait un certain âge mais البشره نتاعها تبارك الله عليها. دونك حاجه من الحاجات اللي تخلينا فريمون نمشيو نبعدوا على توسكي ايراغي ونمشيو نستعملوا لي خلينا دو لا شانس توا احنا في معناها تقدمنا ولو عندنا دي برودوي اللي هما يبروتيج لا بو او ميم طون كو لي نيتواي. باهي هذايا ليتاب الاولى واللي ننصحكم باش تعملوها. ليتاب الثانيه اللي هي hydrater. Donc il faut hydrater la peau qui fait en utilisant des soins hydratants. Donc تستعمل la routine de soins نتاعك اللي انت تستعمل فيها اللي هي en général ديما فيها des ingrédients hydratants. Donc هوني il faut éviter tout ce qui est dépigmentant, tout ce qui est يفتح خاطر اللي يفتح يشيح يزيد يشيح. دونك هوني ننصحكم دايوغ توت لي فاسون بون سيت سيمين جو كخوا كو طقس خايب من بعد باش تولي شمس وكل شيء. دونك دوكو التفتيح راهو ماهوش وقته. التفتيح نفتح في الشتاء في تنبك الشتاء نفتح اوكي والبشره نتاعك تفتحها رابيدمون وتولي تاب. توا ادراتي خاطر قد ما تشوي ادرات سيت بيريود قد ما راهو في الشتاء كي تجي باش تفتح لابو معناها التفتاح بلو رابيدمون كي تبدا منعوشه وتبدا متغذيه وتبدا مول وتبدا طريه راهي تتفتح تفتح بتو بلو رابيدمون كو لا بو تبدا شايحه وتبدا ديزيدراتي تو سكو تو فو سورتو سيت بيريود. الوغ لا انا نقول لكم لا فيريتي حتى كان تستعملوا في برايت سوبليم راهو لو ريزولتا il va être un peu freiné. D'accord. برايت سوبليم العباد ما تعرفهاش اللي هي سي لا جام توب بريميوم دو اوريفلام بور
تفتيح تسكي دسة كلف وكلخ ولا عارف كيف تسميوه ولا بون ماسك دو غروسيس ولا لي تاش برون الموجودين على الوجه اوكي باهي دونك هوني نستعملوا بلوس دي روتين اللي هما دي روتين هيدراتون لي روتين هيدرا في اوبتيمالز لي روتين انت وعمرك رينكل باور سكينرجايز تايم ريستور ultimate lift انت والعمر نتاعك بيان سور في لو كاتالوج اوريفلام ونورمالمون حاطين لكم لو كاتالوج كي اون ليني تدخلوا vous avez في dans une page كيما هذيا اوكي تاع تشوف انت فين dans quelle catégorie تاع العمر باش تنجم تستعمل لو سوان نتاعك et tous les soins نوفيج c'est des soins اللي تيستي كلينيكمون ونعاودو نقولها تيست كلينيك على خاطرنا اون اي فيير فريمون على احنا نعملوا لي تيست كلينيك اي اون ميم طون tous les ingrédients اللي موجودين c'est des ingrédients qui sont هكا اخترناهم بالكعبه et côté efficacité c'est très efficace et surtout كلهم فيهم des actifs خاطرنا نمنوا بحاجه اسمها pour préserver une peau وباش بالحق باش تولي لا بو نتاعنا باش يولي البرودوي نتاعنا بلوتو ان برودوي انتي اج راهو لازمنا اون هيدرات et tous les produits toutes les gammes Novage كلهم فيهم des actifs très hydratants très très puissants pour l'hydratation donc هوني تنجموا كيف دونك هوني نحكي على لا غام بريميوم ابري باش نحكي لكم على quelques برودوي هيدراتون اللي تنجموا تستعملوهم اللي هما سي دي زونتري دو غام مي كي سون اوسي افيكاس ماليان باهين ماهمش انتي اج مي دي برودوي كي فون هيدراتي لا بو نتاعكم ويعتنيو بها في البيريود هذه عندكم لي غام لوف ناتور بيان سور عندكم لوف ناتور اللي هي حكيت لكم عليها بكري بالابريكو وبالاورانج اللي هي الي تري هيدراتونت عندكم لافوان ولا بي دو جوجي كيف اوني دون لا لوف ناتور donc c'est hydratant. عندكم une crème bon Optimals كيف هذوما les Optimals هذوما les Optimals qui sont très hydratants aussi هذه لي خاطر éclaircissante هاما به وعندكم نحي النوفيج عندكم اسينشال ما لقيتهاش قدامي عندكم لا كريم اسينشال اللي كلكو بار لا مش هوني لا كريم اسينشال كانت قدامي بكري هيا عندكم لا كريم اسينشال هذه زاده كي هيدراتونت d'accord هذه لا كريم اسينشال et vous avez aussi حاجه اخرى même pour les enfants عندكم une crème اللي هي pour bébé j'espère que je vais la trouver elle est c'est un baume qui est très hydratant donc كيف تنجموا تستعملوه باهي ما لقيتوش c'est une gamme pour enfants كانت نجم كان رامي يتفرج علينا يحط لكم الكود نتاعها c'est pour les enfants et même pour les grands c'est multi usage c'est un baume comme ça باهي هذا كومون هيدراتي لا بو دونك بيان سور هذوما حاجات باش نعملوهم في الصباح وفي القايله وفي الليل مش معناها في الصباح يفطروا في القايله يفطروا في الليل اللي نجموا نعملوا نو راهو لي كريم ما يفطروش داكوغ معناها فما شكون يقول لك يفطر راهم ما يفطروش بالكل دونك ما لا بان دويل في شعرك قبل ما تدخل تشق فطرك وبعد باش تدخل الضوء واش يفطر c'est la même chose c'est la peau qui va absorber ولا qui va avaler الماكله اللي باش تعطيها لها ومش المعده نتاعك معناها باهي الحاجات الاخرين اللي نجموا نعملوهم اون فوا بار سيمين اللي هي فير ان غوماج ولا ان ماسك غومون دونك يفرهد يعطي اكلا ويخلي لا بو نتاعك بك لي سوان اللي باش تحطهم لها وكل شيء تولي لا بو نتاعك بلوز هيدراتي سوبل اكثر فيها اكثر اكلا دونك اون غوماج عملت لكم اون سيليكسيون عندكم لو غومون اوبتيمالز وعندكم لو ماسك غومون فيرنيس وعندكم لو ماسك غومون لوف ناتور على روز وعندكم لو ماسك لو فامو ماسك غومون كي توب نوفيج ديما كل ما نحكي لكم على نوفيج نحكي لكم برشا حب على خاطر بالحق سي لا دام اوكي بوان به قلنا شنو قلنا حاجه به فما زاد ان برودوي اللي نحب نحكي لكم عليه واللي بالحق توا سي سا بيريود اوكي فما دوطخ برودوي اخرين مي انا جو تروف كو هذا
توا وقيته وجو تروف كو هذا اللي بالحق باش يزيد يقوينا في الهيدراتاسيون دو لا بو نتاعنا وباش يعطينا لو ريزولتا اللي احنا نستحقوه. اوكي اللي هو شنو؟ اللي هو نوتري 6 ويل، نوتري 6 اويل اللي هو لي بتيت كابسول اللي هما فيهم 6 ويل. بون باش نمد لكم حكتي ما مازلت فيها كعبه برك باش نوريها لكم. Donc, c'est mon dernier jour. J'ai une cure de 1 mois. Donc, il me reste juste une seule pour aujourd'hui. Donc, c'est la capsule. C'est la Nutri. Mais باش نعاود 2 كور ورا بعضهم. هي سي اون كور دو 1 موا نتاع شهر. انا باش نعاود 2 على خاطر توا رمضان، خاطرني بديت الكور قبل رمضان. داكور دونك راهو تنجموا معناتها تستعملوا تعاودوا لا كور قد ما تحبوا. اوكي على خاطر سي دي زوين ناتوريل ماهيش حاجه شيميك ولا حاجه اللي باش تخوفكم نو. باهي دونك ريغاردي بون دونك كيما قلت لكم لو بواتي إلي كوم سا داكور اي باش تلقاو فيه 30 كعبه كيما هذه. اوكي دونك هذه مانيش باش نحلها نوريها لكم خاطرها لا سول نحب نكملها الليله. دونك جوست تقطعوها هكا من الفوق. اوكي وتفرغ كل شيء في وجهك على وجهك وتقعد تعمل دي موفمون ليجير هكا اي سيركولير اي ميم سور لو كو وتتشوفوا ديك تحطها تحس كانك حسبيت كاس زيت على وجهك وتقول هذا كيفاش باش يشيح. سي امبرسيونون. انت لو طون دو لابليكي سور تو لو فيزاج اي لو كو راهو سي اسي تبارك الله معبيه pour tout le visage quel que soit le visage. هكا تكفيكم بالكدا تحطها surtout le visage. Rapidement, elle va être absorbée. Je vous conseille de l'utiliser le soir. Donc, قبل ما ترقد تحط تعمل la routine de soins نتاعك وتحطها هي في الاخر. اوكي دونك elle va hyper hydrater. ايش نوع الحاجه الماجيك اللي موجوده في وسط هالكعبه هذيا اللي هي كي تشوفها تقول هذه تعمل فيها هذا الكل وتعمل لي هذا الكل. وي دونك احنا دو كوا اون ا بوزوان، احنا للبشره نتاعنا باش نغذيوها وكل شيء شنو حاجتنا. داكوردو حاجتنا بدي زاسيد غرا، حاجتنا بدي ليبيد، حاجتنا بدي زونتي اوكسيدون، حاجتنا بدي مينيرو، حاجتنا بدي فيتامين. هذه الكل البشره نتاعي حاجتها به. داكور اي بان نوتري سي اويل سي ويل النوتري لا كبسول هذيا صغيرونه اللي فيها 6 زيوت تنجم توفر لك هذوما الكل. به شنو هما لي زويل اللي موجودين فيها؟ قيدتهم خاطرهم 6 مش نجم نحفظهم الكل. عندنا السيزام، لافوكا دونك ويل دو سيزام، ويل دو سيزام اللي هو جلجلان، ويل تاع الجلجلان، ويل دافوكا تاع الافوكا، ويل دو نوايو دو بيش دونك وزيت قلب الخوخ، لا ويل دو ليمونت، ويل دو ليمونت، ليمونت ورده بيضه والدخلاني نتاعها اصفر معناها بيضه وصفراء. اوكي الليمونت معروفه على الاخر انتي اوكسيدونت، الليمونت ايموليونت طري لا بو، ادوسيسونت. الويل دو ليمونت اكتبوا ويل دو ليمونت في الواحد elle est très très efficace. به huile de cassis, ok, et c'est un fruit le cassis, et huile de soja. Donc نعاودهم لكم sésame, avocat, huile de limente, sésame, plutôt noyau de pêche, soja et cassis. D'accord? Donc ست زيوت هذوما اللي هما في ريقي شيح في لا بتيت كابسول هذيا. دونك باش تلقاو 6 زيوت اللي هما باش يعطيوكم لي ليبيد، لي اسيد غرا، لي فيتامين، لي مينيرو، لي زونتي اوكسيدون، لي زونتي راديكو ليبر، تو سكو لا بو ا بوزوان اللي انت لازمك توفروا للبشره نتاعك موجود في كبسولة هذيا. دونك كيما قلت لكم عندكم 30 كبسول. دونك اشتي سو برودوي توا دوران رمضان وعندك شهر رمضان كامل
كور نتاعك مريقله باش تنجم فو بروتيجي فوتر بو تحت تستحفظ على البشره نتاعك اي فو بريزيرفي سورتو ليدغاتاسيون دو لا بو تستحفظ على ليدغاتاسيون تاع البشره نتاعك على خاطرنا في البيريود هذيا كيما قلت لكم دونك باش نقاسيو دونك هذوما à peu près c'est ce que je vous conseille d'utiliser bien sûr. Dans le catalogue il y a beaucoup de produits اخرين راهو اللي يكونوا لكم نافعين للروتين دو سوان نتاعكم. شنو اخر عندي ما نقول لكم؟ C'est tout. Donc, je vous ai donné toutes les astuces. Mais comme je évitez les boissons gazeuses. Ils sont très très riches en teneur de sucre. Il faut éviter. Donc, باش نعمل كيس نعرف شنو باش نهضم ماذا بكم ليه. Donc. خليني juste نعمل هكا un coup d'œil sur les comment utiliser l'huile nettoyante de Novage avec le coton. Non, c'est pas avec du coton. Donc on utilise l'huile nettoyante de Novage كيما اي nettoyant mousseux كيف بالماء. Donc juste تبل وجهك بالماء تحط une pompe de produit تحلو هكا ترغي وجهك كأنك باش ترغي وجهك معناها تعمل دي موفمون سيركولير هكا على وجهك الكل وتشلل بالماء سي تو. الويل الاخرى لو نيتوايون نوفيج ويل داكور كيف سي لا ميم شوز. الزوز تستعملهم كانهم يرغيو اوكي وتتشوف انت كي تحطهم بعد تولي يوليو كي الحليب كي يمسوا الماء يوليو كي الحليب. دونك سي اون تري تري بون كيستيون بثينه بن عمر يعطيك الصحه خاطر بالحق جي اوبليي باش نقول لكم كيفاش تستعملوا. عندك comme les capsules Nutri-6 ils sont top. Membre fait le groupe enceinte. Donc elle peut utiliser les produits. Oui, c'est possible d'utiliser les produits. Et juste un conseil. Les nettoyants, les Nutri-6 top. قيتو Nutri-6 بالحق حتى les femmes enceintes ديما فما un taux d'hormones, un dérèglement hormonal اللي يصير. Donc la peau تحرش وكل شيء. Donc هوني je conseille toutes les femmes enceintes hydratez votre peau le maximum. ماذا بيك ديما في يدك شو اسمه la crème hydratante وانت 24 sur 24 بالحق خاطر سي امبرسيونون كوم لا بو تولي ديزيدراتي وهذوما سي دي ريكلاماسيون اللي ديما يجوني راهو انا جو سوي انسانت وعلاش لا بو نتاعي تولي هكا غاش وحرشه وكل شيء. Donc je comprends très bien. Bien sûr, elle peut utiliser le Nutri-6 Oil, elle peut utiliser des produits اللي هما سي دي نيتوايون. هوني الانتي والله انا الانتي ماذا بيا لا ماذا بيا هما راهم ما فيهم حتى شيء ماهمش يعملوا حتى شيء مي دو بريفيرونس يا اخي ادراتي توا اشري لي زيدراتون هكا عندك لي ماسك غومون عندك فما ماسك اللي باش نحكي لكم اللي باش نقول لكم عليه لو ماسك ريبولبون توا لقيتو نوفيج لو ماسك تيسو اللي فيه هكا بلاصه العينين وكل وتحطوه هذاك زاد الي مانيفيك البيريود هذيا على خاطر يعطي ان كو ديكلا هذايا عن تجربه زاد سي لو ماسك ريبولبون. Le masque تلقاو مكتوب عليه ماسك replenishing اللي هو ماسك مش renforçant حسيلو عندكم هذا لو ماسك هذا اوكي وعندكم زاده لو سموثينغ لي ليسان الفوقاني هذوما الزوز اللي ننصح بهم. D'accord? Qui m'appelle donc les femmes enceintes hydratées تنجم تستعمل les huiles, les masques, les nettoyants huileux, le blacks nettoyants huileux. Je conseille toutes les femmes enceintes. بربي ابعدوا على تسكي رغوة على خاطر بالحق يزيد يشيح لكم لا بوم تاعكم. و par contre tout ce qui est anti-âge مش توا وقيتو توا تلاها بالبيبي نتاعك وتلاها بروحك انت وكا هاو. دونك با دو انتي اج ادراتي تا لونتي اج يجي وحده تبارك الله لي هرمون تاع اون فام انسانت هما بينهم سي كوم واحد.
Quoi d'autre? باهي. تسأل عضوافر صوفيا. في الكتالوج فما الجام الجديدة متاع لي زونغل، دونك ذيك لي توب كونتر لي العباد اللي عندهم دي زونغل فراجيل. مانيش باش نتعمق على خاطر سي با لو سوجي aujourd'hui. Je préfère répondre à vos questions par rapport aux soins. باهي. Donc si vous avez des questions à me poser, allez-y. Par rapport aux soins, par rapport à شو اسمها إيناس تستعمل تنجم تستعمل لي كابسول هذوما بعد ما تحط لا كريم دو نوي نتاعك، سي بوسيبل. بيان سور سي بوسيبل، ولكنش تحطها اون رومبلاسمون على كريم دو نوي. مي كانك انت تستعمل في كريم دو نوي اونتي اج، دونك زيد هذوما اون طونكو هيدراتون. فما شكون راهو يميلانج خلط. باهي. Bon, je vois pas beaucoup de questions. Ça y est, j'ai répondu à toutes les questions. كان عندكم يظهر لي خلينا نشوف هكا بالتليفون خاطر هوني ما يخرجوليش تاع ليكول. باهي. Gel nettoyant de la gamme Novage Bright est terminé. Parfois, je peux le remplacer ou bien acheter un autre. ou bien تشري الويل ديك نيتوايون ولا تعاود تشري نفس النيتوايون، خاطر لو نيتوايون دو نوفيج برايت هو سي لو نيتوايون اللي موجود في توت لي غام نوفيج، راهو سي لو نيتوايون انتيليجون نحكي عليه. دونك او بيان تعاود تشري نيتوايون انتيليجون هو بيدو، ولا تشري الاخر الويل. دونك اشري لو ميم سي ميو بيسكو انت تستعمل في لا غام الكل. مثل الشاي كليون تستعمل انسان تستعمل في نوفيج التيميت ليفت نورمال تكمل تستعملها، تنجم تستعملها. ان فيت انا نقول ديما ماذا بيا با دونتي اج، فهمت؟ بون خاطر هما سا ريست توجور سور لا بو تو فوا، مي كون لو برودوي إلي بويسون وكل شيء بتتخ تنجم تنحي السيروم تستعمل جوست لا كريم دو جور لا كريم دو نوي كها. قولها تنحي السيروم نجاح كها، خاطر لو سيروم إلي اسي كونسونطري. مي مش معناها راهو يا ان ريسك ولا لي، ما نعرفش. سي راحه بسيكولوجيكيه، معناها اون بي بسيكولوجيك، سي تو. داكوغ. Quelle gamme Novage? C'est la gamme Ultimate Lift. Pour 45 ans, la gamme Ultimate Lift, le mauve. البرايت سوبليم تنجم تستعملوا مراه عمرها 40 سنه، بيان سور برايت سوبليم نستعملوه ملي عمرنا 25 ans حتى الفوق. وهي باقي لكم انا جو ميلونج، دونك سي توب دو ميلونجي، تاخذ الكريمه ميلونجي مع الكبسول وتحط. وي سي بوسيبل اوسي. نستعمل في اوبتيمول نتاع تفتيح التوا، لا كمل استعملها توا لين تعاود تخرج الشمس وكل شيء. يفو بروتيجي لا بو وكها، ولازمك ايدغاتاسيون منولا على خاطر بالحق توا يفو ايدغاتي باش من بعد كي ترجع للتفتيح تلقى ريزولتا بلو رابيد. باهي نستنى شويه لي كيسيون تاعكم. لا بو تري غراس تنصحها بالجام شو اسمها هذيك لوف ناتور اربغاتي اوكي سيترون اللي هي هذه، ولا بالبيور سكين زادا، حتى البيور سكين تمشي مع البو غراس، مي بلوس الاربغاتي اكثر تعطيها اكثر ريزولتا بلو رابيد. هاي هذه لا جام هذه اللي بالاربغاتي وبال citron. Donc je crois que j'ai tout dit, j'ai pris note باش ما ننسى حتى شيء. J'espère que قلت كل شيء. Très très bien. Donc encore une fois, Inch'Allah, Ramadan comme Mabrouk.
كيما قلت لكم جيسبر كو لي كونساي اللي عطيتهم لكم اليوم كلكم باش تتبعوهم، ننصحكم تتبعوهم. سي تري امبورطون، راهو ليماج نتاعكم اللي تري امبورطون. ليماج نتاع نسانا ونتاع رجالنا زادا كيف راهي تري امبورطون. كي تعتني بالبشره نتاعك راهو حاجة مهمة يسر. كي تدخل على دار ولا تدخل في البيروك تخدم ويبدا وجهك محلاه وضاوي ومزيان، فهمت، تدخل البهجة لقلوب العباد وتدخل الفرحة لقلوب العباد. كي تمشي البلدية ساعات باش الله مضمون تلقاك ساعة وانت شد الصف يعني بديك ربي داكور، وتوصل الصف نتاعك للكيسة ولا المراه وتلقى مراه محلاها معناها تبرد تنسك تقول اموا هكا عبد محلاه سوريون محلاه وجاي ومحلاه ضاوي، سورتو كان تلقاه هكا بيان كوافي وماكيي محلاه هكا ليجيرمون وكل شيء محلاه. ومن بعد ساعة وانتي ولا ساعتين شد الصف تلقى وحدة وجهها لا يوريك، فهمت، طافي وتجيبك الحزن والكآبة، تفكرك فيك الساعتين اللي انت كنت مرمدة فيهم وشادة فيهم الصف. عتنيو برواحنا كنخليو ديما رواحنا محلانا. به هاو تبارك الله وقت اللي انس قالت باش تقول باي باي هما تاو بداو يسألوا في السؤالات. تفضلي سيدي مرحبا بكم. بو ميكس لا جام اللي بنوات كوكو. اوكي دونك لوف ناتور بنوات كوكو كيف دونك في الكتالوج راهو اللي تري بريسيز راهو اون اساي دو فير ان كتالوج اللي يعاونكم على الاخر. دونك عندكم هذه اللي بنوات كوكو بالالوي فيغا سي لا جام اللي هي سي ان جام كومبليت بور لي بو ميكست. باهي يا دودو تنمشي نجاوبك على الجروب. بور لا بو سيش فما لا جام اللي هي بلا بي دافوان وبلا لافوان ولا بي دو جوجي بلوتو اللي هي هذيا او ميسيلير فيها مش نيتوايون وفيها اون كريم اي فيها ان ماسك ابيزون. سينون اوسي عندك اون كريم نتاع لا جام اسينشال الزرقاء اللي هي هيدراتونت. سينون كيما قلت لكم فما لا كريم بور بيبي سي ان بوم pour la peau très très sèche. رمضانكم مبروك يعيشكم. وجهي مرة نحسه شايح ومرة مزيت دونك ماهوش شايح جاف دونك ديزيدغاتي. دونك عندك اون ديزيدغاتاسيون سي نورمال هذا اللي نحكيو عليه هو النقص في الماء. دونك نجم تاخذ اللي نصحت بهم انا توا على في اللايف هذا الكل. دونك جوست تعاود تشوف اللايف كانك جيت توا كها دونك تعرف شنو هما لي برودوي اللي لازمك تستعملهم. باهي حكينا على جام ديامون سيلولير. لا جام ديامون سيلولير خليني نمشي لها باش نوريها لكم. معرفش هوني موجوده ولا لا. مش قاعده نشوف فيها في الكتالوج. بربي زاد بروتيجي فوتر بو كونتر لو سوليل. ما تنساوش الشمس راهو شمس تبدا ضاويه ما تبداش ضاويه. باهي الجام ديامون بون هوني جي ان سول برودوي اللي هو هذا. اوكي لا جام ديامون سي une gamme anti âge mais essentiellement elle donne beaucoup d'éclat للعباد اللي عندهم une peau terne une peau vraiment mature بشرة كبيرة في العمر mais surtout donc كبيرة في العمر mais surtout terne donc يعطي éclat. هذيا الجام ديامون. كي نقارنها هي بالجام نوفيج سي نوفيج سي بلوس انتي اج ضد الترهلات ضد الريد وكل شيء. Les taches brunes pour les hommes. Pour le moment, il utilise le gamme Novage Men. Ok. وينجم في الصيف في الشتاء بلوتو يدخل لو سيروم برايت سوبليم في الليلة كهو. اما توا يستعمل نوفيج مان. النوفيج مان راهي تفتح لي تاش نتاع الراجل خاطرها سي اون جام كي روجينير لا بو. به ساميه اللي انت توا عندك توسكي الحبوب والدسه وكل شيء مالوغوزمون توا الدسه كما كنت نقول سي با لو مومون دخلنا في الصيف صاي معناها حقك في الشتاء فهمت. دونك توا ادرات لا بو لو ماكسيموم باش تنجم فريمون في معناها من بعد كي تحب تفتح بطريقه سريعه اسرع
اوكي دونك هوني ننصحك انك تعمل دي برودوي هيدراتون تستعمل اون برودوي اون روتين دو سوان ولا اون جام دو سوان اللي هي تتناسب مع العمر نتاعك وتتناسب سورتو مع لي بوزوان نتاعك داكوردو. الحبوب فما اون جام نوفيتش اللي هي فيها ان برودوي كي ماجيك تحطه على البوطون يشيحها رابيدمون وعندك ان فلويد باش نوريهم لكم 3 برودوي هما معمولين للعباد الكبار اللي عندهم عندهم ان اكني مي ان اكني تاع عمر كبير خاطر مش كيما الاكني تاع عبد صغير كيما الاكني تاع عبد كبير. اها هذوما لي 3 برودوي داكور. باهي تستعمل ديجا تقوى تستعمل ان نيتوايون كيما كنت نحكي بكري دونك انت تتلوج على ليكلا دونك كانك تلوج على ليكلا استعمل ان نيتوايون من نيتوايون نوفيج باش بون نوفيج خاطر كنت توا انا قلت نوفيج من انت تلوج على ان بري ريزونابل دونك لوف ناتور شوف لوف ناتور ولا اسينشال اوكي في الكتالوج فما ان كتالوج اون ليني راني كنت نجم تعاود تحط لنا لو كتالوج اون ليني باش نجموا ندخلوا على تنجموا تدخلوا على الكتالوج اون ليني كان ما عندكش كتالوج دونك جام لوف ناتور شوف شنو هي انت التيب نتاع البشره نتاعك بيان سور باش تختار المنظف هذاك وعندك زاده الجام اسينشال اللي هي سين جام اللي تعطي هاي هي الجام هذه الكل اسينشال اوكي غاز هاكي اسينشال وين باش نوريه لك هكا هاي هذي لا جام هذه الكل اوكي فيها لا كريم وفيها نيتوايون وفيها سافون وكل شيء تعطي درجه تفتيح للوجه دونك تعطي اكلا. عمرها 39 وعندها القشره في برشا في وجهها دونك سي اون بو ديزيدراتي البشره اللي تقشر هي البشره الناقصه ماء مش البشره الشاحه دونك هوني تمشي تستعمل لا جام التيميت ليفت نوفيج. باهي j'ai des taches brunes et j'utilise Time Restore dans des taches sont toujours présentes شو اسمها التايم ريستور راهو بالوقت تنقص شويه كلي تاج دو فييس تايم ريستور تنقص لي تاج دو فييس مدام راهو خاطر تاع 50 فما فوق دونك هوني او بيان تكمل توا بالتايم ريستور بور لو مومون جوست باش تنجم او موان تنظف لو ماكسيموم التايم ريستور راهو يساعدك برشا مادام اخترت تايم ريستور باش تشوف اكلا باش تشوف برشا ان ريزولتا بوزيتيف بارابور ا فوتر اج فهمت من بعد تنجم في الشتاء تعمل جوست برايت سوبليم باش فريمون تقضي على لي تاج كومبليتمون. باهي لو ماسك نوفيج لو ماسك دو نوي لو ماسك نوفيج لو ماسك دو نوي باهي لو ماسك دو نوي اللي هو الحكه زرقاء اللي هي زاده بالحق سي زاده اون كريم كي تري هيدراتونت نشوف هنلقاش في كتالوج اخر. باهي ماسك دو نوي نوفيج اللي هو هذا الحكه الزرقاء هذه لو ماسك دو نوي. الماسك دو نوي سي ان ماسك كريم اللي تحطوه اون مره ولا مرتين في الجمعه اوكي على اون بو بعد ما تحط السيروم نتاعك ما تحطش لا كريم دو نوي دونك تحط الماسك كريم تحط على وجهك كاينها كريمه وترقد به في الصباح تغسل. سي ان ماسك repulpant سي ان ماسك تري هيدراتون داكوغ. باهي عندك زاده لو ماسك غومون اللي هو نوفيج زاده اللي هو هذا ماسك هذا تحطه على وجهك تستنى انتر 30 مينوت ديزون 30 45 مينوت هو يشيح شويه انت تعمل له هك معناها هو اون جينيرال يفو بروندر لا بو غومي تشد لا بو ما تبداش تعمل هكا دونك تشد لا بو نتاعك اي تو غوم تغوميه لين يتنحى بعد تغسل بالماء.
باهي كان عندك مشكله نتاع لي بور سي كو عندك زاده ان بروبليم نتاع سكريسيون دو سيبام قويه هذيك علاش المسامات يتحلوا دونك هوني يفو كونترولي ليكسي نتاع السيبام نتاعك دونك تستعمل جوست اون غام بور بو غراس حوريه سي بون دونك هكا نكون تولي جاوبتكم على سؤالاتكم الكل كملنا اللايف نتاعنا نتاع اليوم ان شاء الله تتبعوا لي زاستوس اللي جاو مخر يعاودوا يتفرجوا على لو لايف من الاول جديد على خاطر بالحق اي تري انتريسون في بوكو دو كونساي اي سورتو كيفاش تلقاو فيه اجوبه على السؤالات نتاعكم الكل داكوغ دونك نبوسكم برشا ونقول لكم ان شاء الله نتقابلوا في اللايف الجاي ونختاروا التيم المره الجايه شنو هو ما تنساوش النصائح نتاع تبعوهم راكم تربحوا اي سورتو ما تنساوش انه زنده حاجه بلوز امبورطونت كو ديما اوريفلام نمبر 1 ان شاء الله.